جيت نقول لها بلي اسمح لي على جال كواطي، على جال الاخر ضيعوك في السكنة، اسمح لي غريسي، انا جيت انا بنطلب السماح منك، وك عارفني عاشره معاك بالنية، عاشره الحمد لله. انا ما خصني، انا ماشي الدراهم هما كل شيء، انا خصني انت، خصني محبتنا هي كل شيء، هي كل شيء في ذي الدنيا. وك عارف بلي الظروف اللي عشتها على خاطري، سمعت كلام رفضوك الناس على خاطري، اسمح لي برك. معليش. ونتمنى باللي هذه الرسالة توصل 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 الكل اللي جرحوني واللي ساوني، نتمنى توصل وان شاء الله غريسي اللي باغيتها امنيتنا تكون عندنا سكنه ولا ولايتنا، خاطر رانا في حاله ربي هو له داري، ربي هو له داري بعباده. انا ايماني في الله، وغريسي هو كما نقولوا احنا النفس اللي نتناها، هو يدعمني بيها، هو مقويني في ذي الدنيا. والله من يجرحوني ولا يساوي يجيبوا لي فاتحة على صبري فاتحة، مازال ان شاء الله نفتخر باللي زوجي وباللي جزائري. صح. غريسي سمعت فاتحة واش كانت تقول؟ واني سمعت. واش باغي تقول لها؟ اش نقولها؟ نصبر والحمد لله، هذا هو القدر تاعنا اللي كبرنا ربي، ما نهربوش من القدر تاعنا اللي كاتبه ما عند ربي قاعد تلحق. عمره ما حسسني بلي راني مريضه، عمره ما حسسني بلي.